ايش فيهم؟ تقول الاخوان في السعودية. الجماهير السعودية لا، عندي علاقة طيبة جدا وياهم. نعم، الاعلام ممكن مرات الاخوان تتذكرون بوقتها مال الاخ مال برنامج اكشن يا دوري، يمين صارت فيها احداث بوقتها، لكن هاي خالد حلاوة كره القدم. حلاوة كره القدم اذا ما بها تحدي، اذا ما بها مشاكسات، مناكفات، ما صارت كره القدم. صارت كره ميته. كرة القدم يحتاج بها التحدي، يحتاج بها الشغف اللي يحتاجه الجماهير، يجب أن تعطيه. نعم، ممكن تلاعب، ما عندي مشكلة. الآن الإدارة تختلف وإدارة العمل بهاي الاتجاهات، الكل يعرف. أنا تعرضت إلى عقوبة ما كان في وقتها في قناة الكاس، إذا تتذكرون التصريح الشهير بالإخوان بالاتحاد الآسيوي ومن صارت. تعرف، بداية كل عمل لازم تكون هناك أخطاء، تكون هناك أمور موجودة، لكن ما يمنع أن يونس محمود يبقى يونس محمود، نفس الشخص هذا ما راح يتغير ولا راح يغير. يعني هسه كثير من الأمور اللي دا تصير باقي على نفس الحطة. أنا إنسان عمري ما تجاوزت على حد ولا راح أتجاوز على حد، لأن هي مو أخلاقي. لكن هاي كرة القدم، اللي يريد يدخل بهذا المعترك يجب أن يكون عنده رحابة الصدر. والاخوان السعوديين رغم هذا، يعني بالعكس، انا احب الجماهير وعندي تربطني علاقة قوية مع الجماهير.